اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة. المشهد المفروض انه واضح في الجزائر. الشعب متمسك بانتهاء العهدة الرابعة وإقامة انتخابات ديمقراطية حقيقية. الشعب الجزائري لم يتراجع عن مطلبه، وما زالت التظاهرات يومية تجوب الشوارع في العاصمة الجزائرية. النهاردة التكوين المهني في الجزائر كان في الشارع. ايد واحدة ده سر النجاح. شوفوا السيناريو مع اختلاف تفاصيله اللي هيحصل في الجزائر. كلمتين دول خدوهم من اخوكم الغلبان جدا وارموهم في اقرب قمامة لو ما عجبكوش. السيناريو باختلاف تفاصيله اللي منتظر في الجزائر هو محاولة تفريق الشعب. العصابة اللي مسيطرة على مقاريد الامور من الداخل بالتعاون مع الخارج في فرنسا هتحاول تقسم الشعب. الشعب الجزائري على يقين بإذن الله انه سيستوعب الدرس تماما. لازم تصروا على الديمقراطية والحرية وانتخابات حر. ما تخلوهوش ياخدوكم في السكك اللي هم مستنيين ومجهزينها. امازيغ وعرب كلكم جزائريين، اسلاميين وليبراليين كلكم جزائريين. محدش يحاول ياخد البلد او يخش في خناقة على ايديولوجية او على سكة او على فكرة. علماني، يساري، ليبرالي، اسلامي، امازيغي، عربي، شدوا بالنواجذ على الديمقراطية. ده الطلب الرئيس. وليحكم من يحكم، ديمقراطية وصندوق، والبلد خلوها بتاعت الكل. محدش عايز ياخدها ويديلها لون. دي اللعبة الرئيسة اللي اتلعبت امبارح واول وهتتلعب بكرة، واللي بيتحضر لها في الجزائر. وانتم باذن الله اوعوا ومصحصحين بشكل يحفظكم من كل مصايب. واصل الدستور واصل الجزائر لا علمانية لا اسلام، ما تخشوش انسى اللعبة دي. المشهد يكون واضح لكل الجزائريين. الديمقراطية وتداول السلطة بس، والحرية للجميع. الحرية للجميع وحق الحياة للجميع، اللي من اصغر واحد لاكبر واحد ايا كان توجهه وشكله. العصابة وشياطين الليل مجهزين لكم دهاليز وحواري وأزقة عشان تلبسوا في الحيط، وانتم اوعى واشطر منها. اذكر نفسي واذكركم ولا شيء اكثر من هذا. الخطط اتحطت والامارات مولت والسعودية دفعت وفرنسا بتشرف، وانتم اشطر واذكى واكرم من انكم تقعوا في الاخطاء السابقة اللي حصلت في كل التوقيتات. استكمال ثورة للنهاية والبدء في الديمقراطية، ده الطلب الرئيس. هذه المشاهد صاحبها رسالة من الرئيس الجزائري المنتهي ولايته عبد العزيز بوتفليقة للشعب الجزائري، واللي قال ان الدولة مقبلة على تغيير النظام. إن بلادنا، يقول رئيس الجمهورية، مقبلة على تغيير نظام حكمها وتجديد منهجها السياسي والاقتصادي والاجتماعي على يد الندوة الوطنية الجامعة التي ستعقد في القريب العاجل بمشاركة جميع أطياف الشعب الجزائري. إن مهمة هذه الندوة
مهمة حساسة، لأنها هي التي ستتخذ القرارات الحاسمة الكفيلة بإحداث القفزة النوعية التي يطالب بها شعبنا وخاصة أجيالنا الشابة. القفزة التي اشترك الآن وتابع برامجنا المختلفة.